اخوان، واحد ال message غنبغي نوصلو لكم. هاد السيد الصديق ديالي ياك، ودير واحد اللوغو هنا كما كتشوفوا، لوغو ديال شاد automotive، محبة فينا وصاحبنا وخونا، وكنديروا l'entretien عندنا. اش قال؟ قال فين غادي نمشي؟ كنت غنمشي نضرب طليله على ال CR-V الجديده ال hybride. دخلت la maison، ملي بغيت نخرج تبعني واحد من ال service après-vente وهو يقول لي راه خصك دير ضروري ال vidange de la boîte. قلت له راه عاد درتو. قال لي bon، انا قلت انا راه يمكن السيد كيقول شي حاجه، شي معلومة اللي غتفيدني، ما نعرف ناخذها، ما خسر والو. قلت له راه عاد درتو عند الميكانيك اللي كنتعامل معاه. قلت له شاهد. هو انا كنشوفو، هو كيشوف في ذاك ال tag ما حاملوش، هو يقول لي لا، ما يمكنش يكون دار لك الزيت la boîte اللي خصو يدار. قال لي شمن زيت دار لك؟ قلت له انا ما كنعرفش، انا السيد كنثيق فيه، تنعطيه الطوموبيل تنمشي بحالاتي. ملي كنرجع كيقول لي ناضيه، تنديماري نزيد بحالاتي، صافي السلام عليكم. علاش غنبقى نقول له شمن زيت دار؟ قال لي حيت الزيت ديال الهوندا راه ما كاينش la boîte، ما كاينش مره. قلت له ما تخافش، راه ما دارش لي الزيت ولدي، ونديماري بحالاتي. اسمع، نعطيك واحد النصيحة مزيان، سواء انت كاين تماك او لا gérant او لا شي حاجه، الا بغيتي تكسب client ما تكسبهاش بهذه الطريقه، غتكسبها ب les prix اللي كتعطي. coffre دراكه، كتغطي ال coffre هنايا، شحال قالوا لك؟ 10000 درهم sur commande. réputation اللي كتمشي من الكراج، الناس اللي كيدويو عليك، واش لا كيدويو عليك زوين او لا كيدويو عليك خايب، تماك في كتعرف ديك البلاصة واش غيجيو ليها الناس ولا لا. ولكن باش تجي وتبدا تحارب واحد اخر، واش هذا كاع انه ما كيفهمش، باش تقول لي الزيت راه ما كايناش، راه عندنا حنا كنخدموا بال référence ديال الطوموبيل، حيت الحمد لله الكوارث اللي كيجيو عندكم من ديك البلاصة واللي كيريباريهم، وشحال من فيديو درتو تماك. ان عندي fuite في l'arrêt d'huile ما بين ال vilebrequin والموتور، واللي نتج عليه انه ولا عندي دابا fuite ديما. شحال من client درت الفيديو ديالو انكم خسرتوا ليه الطوموبيل تماك وقاديناها حنا، وحسبتوا عليه ثمن غالي وقاديناها حنا. يعني الا بغيتي تخدم بعقلك وتكسب client ماشي بهذه الطريقة انك تبدا تجر واحد تقول لي لا راه الزيت عندنا حنا، وماشي انت اللي عندك غير سميت الهوندا في الهوندا. الاخي راه حنا اللي شهرناها، ماشي انت وماشي المقر ديالك نتايا. عرفتي باش شهرناها؟ شهرناها بالتعامل، بالخدمة المتقونه وبالثمن طيح. الا درتي هاد ثلاثة الحوايج تيق بيا الا غتمشي الفوق، بلا ما تحتاج تجر شي واحد تقول لي جي عندي انا. بيس. وقول لي يا حبيبي، بحكم انت مشيتي تماك، واش القضية شوية عندهم عامرة خاويه؟ par rapport les maisons اللي تنعرف خاوي. نمشي عند الرونو كنبقى نتسنى. donc الناس اللي مكلفين تماك خاصها تعاود لهم التعازيله باش تكون commercial ولا تكون قائد في ديك البلاصه، ديك البلاصة اللي كيعتبروها الناس الام وخاويه، هاد البلاصة عامره، donc خاصها تعاود التعازيله في ديك البلاصه. كون هاني.